السلام عليكم البنات ومس الخير عليكم، وان شاء الله لا فيديو ديالي هذه تلقاكم كامله مهنيين. دائما مع المواضيع المقترحه من عند حبيباتي، المواضيع اللي تهمنا، المواضيع اللي تقيسنا، اللي نتشاوروا كامله كيما رانا ونمدوا كل وحده تمد رايها، وهكذا نستفادوا كامله كيما رانا. الوغ البارح قريت يعني زوج تعاليق اللي كانوا فريمون محيرات، يعني محيره وحده قالت لك تعيشي هضري لنا كيفاش نتعاملوا مع الانترنت. فيو وليداتنا عندها وليدها واحد ممتاز بصح يعني معلق بالانترنت، يعني بطريقه عجيبه، مالغري ممتاز بصح تحس بلي الانترنت راهو كمان متحكم فيه ويديله من وقته. سي لو كا تاع تو الموند جو بونس. وكاينه وحده تانية كانت متاثره بالبزاف وبكات ليل كامله، وقالت لكم ما وليتش نقدر نشوف في وجه راجلي. علاش؟ باسكو حكمته يعني ناضت على غلا ولقاتو يشوف في فيلم ماشي مليح اباحي. الوغ اليوم لو سوجي تاعنا الانترنت، ونحكي لكم على التجربه الخاصه ديالي، وان شاء الله يعني تقدروا تستفادوا. الوغ البنات، الانترنت راهو كما نعرفوا كاملاتيك سلاح ذو حدين، فيه لو كوتي المليح اللي ينفعنا، وفيه لو كوتي الحاد القاطع اللي قادر يحطم حياتنا. الوغ انا زمان قبل ما ندخل الانترنت جو مي سي بوزي سيت كيسيون، قعدت نهضر قلت كيفاش ندير فيو نسمعوا الحوايج اللي ماشي ملاح اللي كاين سور انترنت. ومن بعد تخمام لقيت بليك دو بريفيرونس الانترنت يتعرفوا عليها ولادي في الدار هنا، خير ما يتعرفوا عليها لبرا، من داك يروح السيبر كافي بتاتر من داك. الوغ يفو ميو الانترنت يتعرف عليها مع العائله خير ما يتعرف عليها برا. هذا رقم واحد. رقم اثنين، يعني يفو با نلومو ولادنا على لو فات كي سون ترو اتاشي الانترنت، خطراش البنات ما كاش البديل، ما كاش البديل. الوغ انتيا تحكمي ان انفون ولا ان ادوليسون اللي ماذا بينا ما يخرجش لبرا، ما تخليش يخرج لبرا باش ما يداخلش باش ما يخالطش. الوغ يقعد في الدار، يقعد في الدار، ومن بعد او ميم طونتي ما عندكش الوقت ولا لي ظروف، ما لظروف معينه هذا الطفل ما تقدريش تديه لي فاكونس، ما تقدريش تخرجيه، ما تقدريش ديري له سبور، ما تقدريش يعني ديري له دي زاكتيفيتي. ومن بعد تيك هذاك الطفل نلوموه ونقولوا له علاش تروح للانترنت ولا علاش تقعد في البيسي. يعني سي با لوجيك البنات، لازم نفهموا هذا الشيء. ولا نحيتي لوليدك الانترنت، اعطي له البديل، البديل اللي يحبه هو، وباش تمدي له البديل لازم يعني فريمون تمدي من وقتك ومن مالك. يا اخي البنات باش نكونوا متفاهمين. النقطه الثالثه هي وين راكي هذا وليدك هذايا اللي راكي عطيتي له لين انترنت وراكي خايفه عليه، وين راه وليدك؟ انا اول حاجه اللي كنت مصر عليها انه البيسي يكون في البيت تاع القعاد، الصالون ولا كيما حبيتو، يعني لا كونيكسيون تكون مع افراد العائله. ما كاش واحد يرفد لو بيسي ويغلق الباب على روحه، ممنوع منعا باتا، سورتو كي يكون صغير. الوغ البنات هادو هما الخطوات اللي تبعتهم. سكيفي ولادي كي يكونوا مع الانترنت راهم ليك يعني قاعدين كامله كيف كيف. زيد اون بليس كاين هذيك لوبسيون تاع اللي نحو كمان الحوايج اللي ماشي ملاح، تروحي ديري طلب يعني وينحوا لك الحاجات الإباحية اللي كاين. enfin ما حشي نقول لك 100%، لكن كمان يتنقى. هادوما لي ميزور دو سيكوريتي اللي نستعملوهم مع الاطفال. وانايا الشيء اللي كان ايجابي في حكايتي هي انه بون لو تليفون ما ندار لهمش حتى نكبروا، يعني ممنوع من مدش انايا مولا 10 سنين و11 سنه و12 سنه نمد له بورتابل وندير له فيه الانترنت. يعني هنا راني نكون ساهمت وجي بري لو ريسك يا اخي. وزيد اون بلوس تاني كي يكونوا في الدار ويكونوا حاكمين التليفون تاعهم، لازم يكونوا ملمومين. قلت لكم الدونجي كي يكون الطفل يغلق على روحه. ما شفتوش الحكايات تاع هذاك الحوت الازرق؟ شكون اللي راح في هذا لو جو؟ هادو الناس اللي مادين هاد الوسائل الالكترونيه، الاطفال مازالهم صغار، وزيد اون بلوس اللي عندهم لي شامبر وحدهم. انت طفل تعطي له الانترنت وتعطي له ان بيسي ولا ان تليفون ويغلق الباب على روحه، ما بالكش اصلا واش راه يشوف. هنا لو دونجي. اما الطفل كي يكون قدامك وكي شايفه كل واحد الميول ديالو، كاين الجو، كاين يشوف دي دوكيومونتير، كل واحد باش مولوع. الوغ قدامك وين المال؟ ولا شفتي بليك يعني راهو بزاف مركز على الانترنت وبزاف يعني متعلق به، حاولي انك ديري له اوتر شوز. يا اخي البديل
نقدوش نلومو ولادنا، فراغ ما كاين والو. كلي هذيك المراه اللي قاعده في الدار ما تدخل ما تخرج، تخدم شغلها، طيب طيابها، ممنوع دخله ممنوع خرجه ممنوع تفتح الطاقه، ومن بعد تقولي لها علاش راكي قاعده شاده غير التليفون. يعني براتيكمون راهي كيف كيف يعني، نفس الحاله. الوغ هنا دوكا نروحوا لي سوليوشن. هنايا انا ضد القمع. انا ضد الفكره انك باغ اكزومبل تحقريه ولا تنحيه له هذاك يعني بطريقه خشينه، ولا تحاولي انك تقولي في صلاحه، تعودي تعامليه اون ديغي ان بيبي تاع 3 سنين ولا 4 سنين. انا مع يعني اللينه في التعامل، انك باغ اكزومبل ديري قانون. بعد ما يعني حكيت لكم على المراحل اللي جست عليهم، ممنوع انه يكون بيسي في اون شامبر وحده، نو. علاش؟ بيسك ماناش نشوفوا حاجه نورمال، يبقى نشوفوها اون فامي يا اخي. الوغ باغ اكزومبل كيما هذا الطفل الممتاز تاع الاخت اللي عندها وليدها ممتاز، وراهي تشوفوا لي ترو اتاشي، الوغ هنا ديري له قانون. قال كي تراجع دروسك تدخل عندك ساعة ولا 2 سوايع تاع المراجعة، اون باك اون باراليل عندك هذيك 20 مينوت ولا نص ساعة ولا ميم ساعة غير ربع راحة سور انترنت، معليش يا با دو مال. الطفل كي يدير واجباته المدرسيه ويكون قاعد مع العائله، قدر يعرف يهضر معاهم ويتناقش معاهم ويجيب ويدي معاهم. صدقوني كاين عائلات ما كاش حوار منعدم، الطفل ما يهضرش مع والديه، ما عنده حتى يعني ديالوج. الوغ هنا اللي يكون لو دونجي. الوغ البنات، الواحد يعني يدير قانون بصح بالتي هي احسن. ما نوريلوش، ما نستعملش السلطه تاعي تاع نحيو له سيف ونقول والله ما شفتو، لا وقت القرايه ما حش يكون غوبو يروح يقرا، يروح في المسجد يقرا، ومن بعد يجي يتوضا ويصلي يشرب قهوته، ومن بعد يعاود يروح يقرا، ومن بعد يقول لك ماما بون نوي، يبوسك في جبينك ويروح يرقد. يعني هادو اطفال تاع الخيال يا اخي. الطفل قلت لكم لا غالب هذه هي الوسيله الوحيده اللي نحو فيها على خاطرهم، بيان سور بالرقابه. الوغ الراي ديالي عزيزتي هي الرقابه. الولد يكون عنده لو بيسي تاعو ولا الانترنت، ولا معليش يكونيكتي، بصح انت عينك عليه لو طون اللي يكبر ويتبلور ويوين ويولي كامم يعرف صلاحه. خلاص كي تشوفيه باللي كيقدر يتحمل مسؤوليه الافعال ديالو، ومن بعدك هذيك تماك سي نوتر سوجي. اما الاخت اللي ناضت ولقات راجلها وقالت لك خلاص راني نبكي ليل كامله، وحتى راسها ويوجعها حتى بكات، وقالت لهم مانيش نقدر نخزر في وجههم. الوغ نقول لهاد الاخت يفو با دراماتيزي لي شوز. بون حاجه ماشي مليحه، سي نورمال تشوكيتي تشوفي راجلك بوتيتر اللي كنتي شايفتي حاجه كبيره، عنده مبادئ عنده خلق، يشوف يعني لقطات ماشي مليحه، جو كومبرون بصح. هادشي ما يخليكش انك وبيسي لي بغا وتقعدي تكرهيه ونو. انا جلت كيما الزوج، نهضروا معاه بلاتي هي احسن بيان سور. كلي زعما دو زامي، كلي انت دوك تشوفي حبيبه عمرك دير في حاجه ماشي مليحه، تولي وتشا ما تخزريش فيه، ولا راهي ليك حبيبتك ماشي هكذا، تنصحيها تحاولي انك تنبهيها، بيسك الانسان ضعيف والشيطان راهو خدام. الشيطان ما يديش كونجي، يعني وين يلقى الانسان ضعف شويه يبروفيت لوكازيون. الوغ تهضري معاه بلاتي احسن، تفكريه في يعني تفكريه في بليك حرام، بليك هادشي لا يجوز ماشي مليح ليه. بلاتي هي احسن نصيحه اللي حبيتي تمديها. وزيد عندك يعني السلاح الثاني اللي هو الدعاء، تدعي للزوج ديالك بالهدايه، وتكوني لينه، ماشي تكوني فظه وتكوني يعني تولي ميشونت، تولي ما تكرهيه ولا نو. اما سينا مالا انتي ولا هكا راجلك كيفاش غدوه راح تعالجي المشاكل تاع الاطفال ديالك؟ فو اتر باسيونت، سي نورمال. بون حاجه بتاتخ ما كنتيش دايرتيها في بالك تشوكيتي، مي الواحد يقول لك الناس زمان كونك حزين ورزين. فوالا حبيبتي، بالنسبه يعني للراي ديالي بصراحه، يعني الشيء اللي راني دايرته في داري على كل حال، الانترنت خليت ولادي يتعرفوا عليها في الدار، وتعرفنا عليها يعني كامله اونصومبل، وتعرفنا الحاجة المليحة تاع الانترنت وولفنا بها. وبيان سور الاطفال دائما تقعد الرقابه والضيق. انا دائما نقول بالك يعني الضيق روندالي سيرفيس في هذا الموضوع. علاش؟ بيسك انا عندي اون شومبر يرقدوا فيها كامله، ما كاش يعني كي نروح كنت متكله على هاد يعني على هاد لوبسيون هذه، انه الخوه مع بعضهم، لو كان واحد يشوف حاجه هكذا ولا هكذا بيان سور يبيعوا بعضهم، اي بي فوالا. هذه هي طونك راهم ليك صار ومن بعد كي يكبروا يعني يرحمها ربي.
وزيد اون بليس الدعاء يعني علاش مليح كي نقعدوا مع وليداتنا. باغ اكزومبل انا شحال مره وليدي يكون قاعد نجي نساميه ونشوف معاه ونتناقشوا نهضروا، نشوف وليدي ميولاته شنو هي. علاش قلت لكم هذا الشيء يدوموند بوكو طون. علاش انا نقول يعني المراه اللي عندها وليدات تحاول انها تمد للعائله ديالها اكثر من اللي تمد للعالم الخارجي. كاين بزاف يا اخي حكينا نساء تلقايها باس دي زوغ اي دي زوغ في التليفون، ولا في التواقي، ولا في الخرجات والهضرات طالعه الهبطه، ولادها مشتاقين قاعده معاها اون باك بيان سور. الطفل كي ما يلقاش يعني الحنان وما يلقاش الاهتمام في البيت من عند الام والاب، يروح يحوس عليها اياغ وانتي وزهرك ومن بعد في من يطيح. هذه يا خواتاتي بالنسبه للموضوع تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. والى فيديو واحد اخر حبيباتي، نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.